الاخوان، شكون يتفرج في هذا الماتش؟ هذا ماتش ما يمكنش، الماتش خيال علمي. مانشستر ربحات ليفربول ب2-1، ومانشستر في اسوء حالات ديالها. تمنيت هذا الماتش ما يساليش، ولكن عنده 90 دقيقه. ما كرهتش بحال هاد الماتشات نشوفهم في البطولة عندنا، ولكن ما يمكنش. علاش؟ لان عندنا مدربين جيعانين، كيفهموش في الكره، غير كيرجعوا défendre وسد وزير، والحكام بعيدا عن الكل بعد عن الكره. حكم كيمشي لك الفار كيريح لك 10 دقائق، 6 دقائق، ويطيح لك ال rythme. واحد كان غادي من الكره يطيح قدامه صافي ويسيفلي، كل ساعة خاصو يسيفلي، كل دقيقة خاصو يسيفلي، كيهزوش ال rythme. لا تفرجتي في الماتش، واحد الكره ديال اللاعب ديال مانشستر اللي غيماركي البيت، تهز مع فان ديك، ها هو الشيء، تهز مع فان ديك وتهز مع لاعب اخر، خونا طاح غيب، الحكم ما سيفلاش وخلى الكره ملعوبه.